ندوزو le codage de l'information dans un système informatique. عندنا واحد l'activité نديروها هي الاولى. قال لك on dispose d'un interrupteur pour allumer ou éteindre une lampe. عندنا واحد l'interrupteur باش نشعلو ونطفيو واحد لا لامب. دونك كاينين deux états possibles. يا اما la lampe غتكون éteinte ou la lampe غتكون allumée. Par convention, on désignera l'état de la lampe. étant غنعطيوها صفر وإلا كانت لا لامب شاعله غنعطيوها واحد. دونك شحال من ايطا غنقدروا نحصلوا عليه الا كانوا عندنا ثلاثه لي لامب. Combien d'états peut-on obtenir avec 3 lampes? كل واحد فيكم يخلي لي لا ريبونس في كومونتير لتحت وانا ابري غنخلي لكم لا ريبونس اكزاكت. دونك هذه غير واحد لاكتيفيتي غير باش تعطيكم واحد كيسيونمون تعطي لكم في راسكم. يعني دابا ندوزو l'information traitée par un système informatique. اي انفورماسيون traitée كتريطا بان سيستيم انفورماتيك كتكون واحد على شكل واحد لا سويت اللي كتكون من دي زيرو اي دي ان. راه البي سي ديالنا ما كيفهمش شي حاجه من غير دي زيرو اي دي ان. هادو كتسمى انفورماسيون بينير. 0 et 1 كتسمى انفورماسيون بينير. Donc l'information traitée par un système informatique est une suite كتكون واحد لا سويت كومبوزي من صفرات والوحدات اللي كنسميوها انفورماسيون بينير. بي سي ديالنا كيفهم غير لي انفورماسيون بينير. دابا ندوزو شنو هي نوسيون دو بيت. شنو هو لو بيت؟ لو بيت هي لا بلو بوتيت unité d'information manipulable par un système informatique. هي اصغر وحده ديال information اللي كتمانيبيلا بان سيستيم انفورماتيك. يعني ان بيت ما يقدرش يكون من غير اما صفر اما واحد. بيت يقدر يكون صفر يقدر يكون واحد. Alors avec un seul bit on peut représenter deux informations. يعني 2 à la puissance 1. شنو هما لي deux informations؟ هي صفر ولا واحد. Avec 2 bits on peut représenter شحال نقدروا يعني اللي جينا نحطوا 2 bits avec 2 bits يعني غتكون صفر صفر غتكون صفر واحد ولا غتكون واحد صفر ولا غتكون واحد واحد. يعني on peut représenter 4 bits. On peut représenter 4 informations possibles يا ربي. يعني 4 شنو كتعطينا هي 2 à la puissance 2. هي هادي غتكون صفر صفر ولا صفر واحد ولا واحد صفر ولا واحد واحد. Alors avec 3 bits on peut représenter شحال avec 3 bits شحال on peut représenter يا اما صفر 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 واحد صفر واحد صفر ولا صفر واحد واحد ولا واحد صفر صفر ولا واحد صفر واحد ولا واحد واحد صفر ولا واحد واحد واحد. شحال هادو؟ واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة 8. يعني 8 لي زانفورماسيون بوسيبل. شحال 8 هي 2 على بويسونس 3. alors غنقدروا ناخذوا واحد لا كونكلوزيون من هادشي كامل. donc en généralisant ce raisonnement on déduit qu'avec n bits on peut représenter شحال 2 à la puissance n informations possibles. نتمنى تكونوا فهمتوني في هذه. غنعاود pour une autre fois. donc le bit هي اصغر وحده في الانفورماتيك. في اي سيستم انفورماتيك اصغر وحده هي لو بيت. ولو بيت يقدر يكونوا عنده seulement deux valeurs صفر او لا واحد. دونك نبداو avec un seul bit. شحال نقدروا شحال تقدر تكون عندنا من انفورماسيون؟ يكونوا عندنا جوج هي واحد وصفر يعني 2 على puissance 1. avec deux bits شحال تقدر تكون عندنا من انفورماسيون؟ avec deux bits نقدروا 2 bits يعني 2 bits يعني تقدر تكون صفر صفر دابا نبدلو صفر واحد دابا نبدلو واحد صفر واحد واحد. يعني 4 انفورماسيون 4 هي 2 على puissance 2 avec 3 bits راه غتكون عندنا 8 انفورماسيون بوسيبل يعني 2 على puissance 3. alors
avec un bit on peut représenter 2 à la puissance n informations possibles. Donc هذه conclusion générale. دابا ندوزو notion d'octet. شنو هو l'octet ولا شنو هي l'octet؟ l'octet c'est une unité d'information, هي واحد l'unité d'information. دابا البيت هو اصغر وحده ديال الانفورماسيون اللي يقدر يفهمها ان سيستيم انفورماتيك, ولكن لوكتي هي اصغر وحده ديال الانفورماسيون ديال لا ميزور ديال الانفورماسيون. دابا لوكتي سي لا بلو بوتيت unité de mesure de l'information, هي اصغر وحده اللي كنميزوريو بها الانفورماسيون. لوكتي راه كتكون من 8 لي بيت, يعني اوكتي كيكونوا فيه 8 لي بيت بحال هذا الشكل, فيه 8 1 2 3 4 5 6 7 8. هذا هو لوكتي, هذا هو اصغر وحده ديال الميزور ديال لانفورماسيون, تكونوا فيه 8 لي بيت. دابا كاين واحد لي زونيتي دو ميزور مولتيبل ديال لوكتي. دابا لوكتي هو الصغير, كاينين لي مولتيبل ديال لوكتي. شنو هما؟ كاين الكيلو اوكتي. كيلو اوكتي, 1 كيلو اوكتي شحال فيه من اوكتي؟ فيه 1024 اوكتي. 1024 هي 2 على بويسونس 10 اوكتي. كاين تاني الميغا اوكتي اللي فيه 1024 كيلو اوكتي, يعني 2 على بويسونس 20 اوكتي. جيجا اوكتي فيه 1024 ميغا اوكتي, هي 2 على بويسونس 30 اوكتي. تيرا اوكتي هي 1024 جيجا اوكتي اللي هي 2 على بويسونس 40 اوكتي. فهمتوني هنايا؟ دونك نعاود تاني شنو هو لوكتي. لوكتي هي واحد لونيتي ديال لانفورماسيون اللي كتكون من 8 لي بيت, واللي هي اصغر وحده ديال الميزور ديال لانفورماسيون. كاينين دوطخ يونيتي دو ميزور ملتيبل ديال لوكتي اللي هو الكيلو اوكتي, ميغا اوكتي, جيجا اوكتي. حنا قلنا كيلو اوكتي فيه 2 لا بويسونس 10 اوكتي, ميغا اوكتي 2 لا بويسونس 20, ديما كتزاد ب 10 20 30 40. سي بون. دابا ندوزو لسيستيم دو نيميراسيون اي اريثميتيك بينير. دونك غنهضروا في هاد لا سيكسيون غنهضروا على كاع لي سيستيم دو نيميراسيون اي اريثميتيك بينير. سيستيم دو نيميراسيون ديسيمال, كاين ديسيمال, كاين البينير وكاين لوكتال وكاين لاكزا ديسيمال. الوغ في سيستيم دو نيميراسيون عندنا ديسيمال, بينير, اوكتال, هيكزاديسيمال. Les systèmes de numération binaire et hexadécimale qui sont très utilisés dans les domaines de l'électronique et de l'informatique. Alors, le binaire ou l'hexadécimal, اللي كنستعملوهم في les domaines, كنستعملوهم بزاف في les domaines de l'électronique et de l'informatique. Tout programmeur se doit de les connaître en plus des systèmes décimales et octales. قال لك بأن أي programmeur خاصو يعرفهم وخاصو يعرف كذلك les systèmes décimales et octales. Donc من الضروري انكم خصكم تكونوا عارفين les systèmes de numération décimale, binaire, octale et hexadécimal, وهما اللي غنهضروا عليهم من بعد. بالنسبه لو système décimal, le système décimal est celui dans lequel nous avons le plus d'habitude d'écrire. في la majorité des cas كنكتبوا le système décimal. Alors كيفاش كنكتبوا في هذا le système décimal? Chaque chiffre peut avoir des valeurs différentes. Le système décimal, on a les valeurs 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 حتى 9. عندنا من 0 حتى 9. يعني في هذا لو سيستيم كنكتبوا كيكونوا عندنا الارقام من 0 حتى 9. De ce fait, le système décimal a pour base 10. كنقولوا بان لو سيستيم ديسيمال لا باز ديالته هي 10. دونك كيفاش دابا مثلا عندنا حنا واحد الرقم و غنكتبوه في لو سيستيم, غنرجعوه في لو سيستيم ديسيمال. Alors tout nombre écrit dans le système décimal vérifie la relation suivante. اي nombre في لو سيستيم ديسيمال كيفيريفي لنا هاد لا ريلاسيون. مثلا عندنا 745 باش نكتبوها على شكل في السيستم ديسيمال غنديرو 7 فوا 100 زائد 4 فوا 10 زائد 5 فوا 1. هذه كميه شنو هي 10 على بويسونس 2. 4 هي 10 اللي مضروبه في 4 هي 10 على بويسونس 1,
و5 مضروبة في 10 على بويسونس 0. كيفاش عرفناها؟ كنبداو هذا مثلا هذا ديال الوحدات 5 كنضربوه في 10 على بويسونس 0، 4 كنضربوه في 10 على بويسونس 1، 7 كنضربوه في 10 على بويسونس 2، ولا كان شي حاجه اخرى كنضربوها في 10 على بويسونس 3 كنبقاو غاديين هكذا. Alors chaque chiffre du nombre est à multiplier par une puissance de 10. C'est ce que l'on nomme le poids du chiffre. هذا هو le poids du chiffre. هنا poids 0, poids 1, poids 2. Alors l'exposant de cette puissance est nul pour le chiffre situé le plus à droite et s'accroît d'unité pour chaque passage à un chiffre vers la gauche. من هاد الرقم اللي كيكون ادغوات كنبداو بالزيرو وكنبقاو غاديين بواحد نزيدو واحد. هنا 10 على بويسونس 1، هنا 10 على بويسونس 2، هنا 10 على بويسونس 3. بحال مثلا هاد ليكزامبل اللي عندنا غنديرو 5 فوا 10 على بويسونس 0 زائد 3 فوا 10 على بويسونس 1 زائد 4 فوا 10 على بويسونس 2 زائد 2 فوا 10 على بويسونس 3 زائد 1 فوا 10 على بويسونس 4. Dans notre système conventionnel, nous utilisons les puissances de 10 pour pondérer la valeur des chiffres selon leur position. Cependant, il est possible d'imaginer d'autres systèmes de nombres ayant comme base un nombre entier différent. دابا العدد اللي تيكونوا عندنا هنا تيكونوا محصورين ما بين 0 و 9. راه ما غنلقاوش شي رقم ما كاينش في الانترفال ديال 0 و 9. دونك كنشدوهم وكصافي وكنضربوا هذا في 10 على بويسونس 0، هذا 10 على بويسونس 1، هذا في 10 على بويسونس 2 3 4. دونك سي بون فهمنا دابا لو سيستيم ديسيمال. دابا ندوزو لو سيستيم بينير. في لو سيستيم بينير كل شيفر كيكونوا عنده دو فالور ديفيرونت 0 ولا 1. De ce fait, le système a pour base 2. يعني la base ديالتو هي 2. إلا لاحظتو بأن في la base 10 في le système décimal يكون عندنا 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 يعني 10 الأرقام. داكشي باش كنقولوا بأن le système décimal عنده la base 10. أما في le système binaire عندنا دو فالور، كل رقم تيكون عنده دو فالور يا اما 0 يا اما 1. هادشي علاش كنقولوا بان عنده لا باز 2. دونك اي نومبر مكتوب في لو سيستيم بينير كيفيريفي لنا لا ريلاسيون سويفونت. يعني هذا راه هاد لو نومبر كاين في لا باز عنده لا باز 2 يعني مكتوب في سيستيم بينير. دونك كيفيريفي لا ريلاسيون سويفونت. غنبداو ب 0 fois 2 à la puissance 0, plus 1 fois 2 à la puissance 1, plus 1 fois 2 à la puissance 2, plus 0 fois 2 à la puissance 3, plus 1 fois 2 à la puissance 4. هي هادي اللي كاينه هنايا. دو ميم الا بغينا نطبقوا على هادي غنلقاو بان 0 fois 2 à la puissance 0, plus 1 fois 2 à la puissance 1, plus 1 fois 2 à la puissance 2, plus 0 fois ما لاحظتش بان هاد العدد راه هو نفس هذا. دونك غير بسطوها. هنا 2 على بويسونس 0 هي 1، 2 على بويسونس 1 هي 2، 2 على بويسونس 2 هي 4، 2 على بويسونس 3 هي 8، 2 على بويسونس 4 هي 16. الوغ هاد لو نومبر في لا باز 2 اش غيعطينا ملي غنحسبوا هادشي كامل وغنجمعوه غنلقاو غيعطينا 22 في لا باز 10. D'abord, ندوزو le système octal. بالنسبة le système octal utilise un système de numération ayant comme base 8. يعني le système octal la base ديالتو 8. Il faut noter que dans ce système nous n'aurons plus de symboles mais 8 seulement. Bien sûr كيف ما قلنا قبيله اللي عنده باز 10 كيكونوا عنده 10 الارقام. لا باز 2 كيكون عنده 2 الارقام. لا باز 8 غيكونوا عنده 8 الارقام يعني من 0 حتى 7 كيف ما كتشوفوا هنايا 0 1 2 3 4 5 6 7. في لو سيستيم اوكتال كيكونوا عندنا 8 لي سامبول سولمون. يعني هذاك لو نومبر اللي غيكون في لو سيستيم اوكتال غيكونوا الارقام اللي مكتوبين به محصورين غير في داك الانترفال ديال من 0 حتى ل 7.
Ainsi, un nombre exprimé en base 8 pourra se présenter de la manière suivante. بحال هكا مثلا 7 راه كاين في هذا الانترفال، 4 كاين في الانترفال، 5 كاين في الانترفال. كنديرو بين قوسين وكنديرو لا باز 8. Alors, lorsque l'on écrit un nombre, il faudra bien préciser la base dans laquelle on l'exprime. بطبيعة الحال أي nombre كتبناه خصنا نحددو لا باز اللي كاين فيها، حيت هذا راه الا ما درناش هنا ويت راه يقدر يكون 10، حيت هاد الارقام كاينين في لا باز 10. pour lever les éventuelles interminations. هادشي اللي قال حتى هما pour lever les éventuelles interminations 745 existe aussi en base 10. هادشي اللي قلت لكم. Alors cette base obéira aux mêmes règles que la base 10 vu précédemment. Ainsi on peut décomposer. Donc حنا بغينا نفككو 745 في لا باز 8 de la façon suivante. غنفكو هكا، ها هي 745 في لا باز 8. غنديرو 5 فوا 8 على بويسونس 0 زائد 4 فوا 8 على بويسونس 1 زائد 7 فوا 8 على بويسونس 2. مني غنبسطوها 8 على بويسونس 0 تعطينا 1، 8 على بويسونس 1 تعطينا 8، و 8 على بويسونس 2 غتعطينا، الا ضربناها في 7 غتعطينا 448. دونك مني غنجمعوا هادشي غنلقاو عطينا 485 في لا باز 10. سي بون، شي مفهوم pour le moment. دابا ندوزو لو سيستيم hexadécimal. Le système hexadécimal utilise les 16 symboles suivantes. في لو سيستيم hexadécimal عندنا 16 سامبول. دونك مني غنوصلو غنديرو 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ما نقدروش نديرو 10 11 حيت 10 ماشي سامبول، 10 فيه جوج الارقام، 11 فيه جوج الارقام. دونك غادي نحطو A B C D E F. A هي 10، B هي 11، C هي 12، D هي 13، E هي 14، F هي 15. من 0 حتى 15 يعني عندنا 16 سامبول. De ce fait, le système a pour base 16. يعني عندنا 16 سامبول، داكشي باش هاد لو سيستيم لا باز ديالتو هي 16. Un nombre exprimé en base 16 pourra se présenter de la manière suivante. يعني واحد لو نومبر اللي غنكسبريميو في لا باز 16 غيكون على الشكل التالي. مثلا هذا 5 اف، يعني لاحظوا 5 كاينه في هذا الانترفال، ا كاينه في هذا الانترفال، اف كاينه في هذا الانترفال، وبين قوسين غنديروا لا باز 16. الوغ بين نفككو هاد لو نومبر ونرجعوه في لا باز في لو سيستيم ديسيمال. دونك غادي نديرو 5 اف، اف fois 16 à la puissance 0, a fois 16 à la puissance 1, 5 fois 16 à la puissance 2. Donc c'est bon. ولكن A ou F غنرمبلاسيهم بلي فالور ايكيفالون ديالهم في لا باز 10. يعني A شنو هي؟ A هي 10 و F هي 15. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا F غنعوضوها ب15 و A غنعوضوها ب10. دونك ملي غنجيو نعوضو هنا نلقاو 15 فوا 16 على بويسونس 0 هي 15 فوا 1 بليس 10 فوا 16 على بويسونس 1 هي 10 فوا 16 بليس 5 فوا 16 على بويسونس 2 هي 5 فوا 256. دونك ملي غنمثلو 5 اف في لا باز 16 غتعطينا 1455 في لا باز 10. ابري عندنا هاد اكزرسيس حاولوا تخدموه. انا دايره الريزولطا هنايا ما كنت ديجا خدمته، دونك خدموه وها هو الريزولطا كاين. قارنوا الريزولطا ديالكم مع الريزولطا ديالي، وإلا ما فهمتوش شي حاجه خليوها ليا في لي كومونتير لتحت. مني غتخدموا هاد ليكزرسيس غادي تستنتجوا واحد الريزولطا، هو انه باش تحولوا اي نومبر اكسبريمي في اي باز، سوا بينير سوا اوكتال سوا هكساديسيمال، باش تحولوها كتفككوها كتضربوها في كل رقم
مثلا كل رقم كتضربوه في لاباز وفي لو بوا ديالو وكيعطيكم في الريزولطا كيعطيكم داك لو نومبر في لاباز 10. دونك باش ديروا تحويل من اي نومبر في اي باز كان كتفكوه كيف ما قلت لكم من قبل، وداك لو نومبر اللي يعطيكم كيكون مغبريزونطي في لاباز 10.